أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم إني أقدم إليك بين يدي كل نفس ولحظة ولمحة وطرفة يدرك بها أهل السماوات وأهل الأرض، وكل شيء هو بعلمك كائن أو قد كان أقدم إليك بين يدي ذلك كله. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات. أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما بأنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله والملائكة وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وأنا أشهد بما شهد الله به وأستودع الله هذه شهادة ليوم حاجتي، وهذه شهادة لي عند الله وديعا حتى يؤتيها يوم القيامة. إن الدين عند الله الإسلام. اللهم احفظ بها أوزارنا واغفر بها ذنوبنا وثقل بها موازيننا وأوجب لنا بها آمالنا وتجاوز عنا برحمتك يا أرحم الراحمين.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتخرج النهار في الليل وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب اللهم ارزقنا بغير حساب يا خارج الهم يا كاشف الغم يا مجيب دعوات المضطرين يا رحمن الدنيا ويا رحيم الآخرة ويا رحيمهما تعطي منهما من تشاء أنت رحماننا فارحمنا رحمة تغنينا بها عن رحمة ممن سواك يا من أظهر الجميل وصدر القدير يا من لا يأخذ بالجزيرة ولم يهلك السبب يا عظيم العفو يا حسن التجاوز يا واسع المغفرة يا باسط اليدين يا باسط اليدين برحمتك يا منتهى كل شكوى يا صاحب كل نجوى يا كريم الصبح يا عظيم المن يا مبتدئا بالنعم قبل استحقاقها يا رب يا رب يا سيده يا سنداه يا مولاه يا غاية رغبته نسألك يا الله يا الله يا الله ألا تسوي خلقنا بالنار وأن تغفر لنا ولوالدينا اللهم اجعل لنا رضوانك والجنة وسهل لنا خزنة أمرنا ويسر علينا صعوبتها فإنك تمحو ما تشاء وتثبت وأنت على كل شيء قدير بسم الله الرحمن الرحيم عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في السور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا
إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كتابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن أزدكم إلا عذابا إنا للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهابا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك يوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك وسلم عليهم اللهم ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا ونصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين برا سرور کائنات صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد